رسالة فاتن حسمت علاقتهم الزوجية. بالحلقة القادمة. زعلان من كل البشر، زعلان حتى من الصور. عودة صالح، لم شمل لو الانتقام. 20 سنة وأنا انتظر اليوم اللي أطلع فيه حتى أدور على بناتي. بنات صالح، غدا 7:30 بتوقيت بغداد على MBC العراق. رمضان يجمعنا وعلى شاهد VIP الآن.